أيها الملك السماوي المعزي لروح الحق الحاضر في كل مكان والمال والكل ناس الصالحات وظاهر الحياة، فلما غصب فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح أنفسنا. لا تدخل في محاكمتنا
عبدك فإنه لا يستحي أمامك، لأن العدو قد اتعظ نفسي وأذل إلى الأرض حياتي. أجلسني في ظلمات مثل موت الغابرين، فوهنت في روحي واضطربا في قلبي. تذكرت الأيام القديمة، هذلت في كل أعمالك، وفي صناع يديك كنت تأمل. وصدت إليك يدي نفسي أمامك كأرض لا ماء فيها. أسرع استجب لي يا رب، فقد لا شكرك. لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب. أسمعني في الغداة رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، فإني إليك رفعت نفسي. انتشرني من بين أعدائي يا رب، إليك نزلت. وعلمني أن أعمل مشيئتك، لأنك أنت إلهي. يا بني روح الصالح في قبر مستقيمة، من أجل اسمك أحمدني يا رب. بعدلك أخرج دموعي بنفسي، وبرحمتك دمر أعدائي. وأهلك جميع مطالبي نفسي، لأني أنا يا رب مجدًا كنت لنا جيلًا فجيلًا. أنا أقول
حملا وحده المسيح شمسنا سكينا النور حسنا نهتف